السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جبت لكم عروض بيم الجديد دائما كيف ما وعدتكم. نتمنى تخليو لي تعاليقكم زوينه والاشتراك لاول مره تشوف القناه. خلينا الاشتراك باش دائما يوصلوا الجديد. جايبين عروض رائعه، منهم هذا الفرن كهربائي 750 درهم وكيز 5 لتر. فرن اللي رائع واللون ديالو كيكون اسود وفيه الكري على حسب. جايبين كذلك هاد الاله ديال بانيني اللي اله رائعه وكتصبر. الماركه ديالها زوينه اللي دائما كيجيبوها في عروض بيم في بزاف ديال الاجهزه الالكترونيه ديال دوتشمان. كتجي مغلفه بالجرانيت من الداخل، هادشي اللي كيحافظ عليها وكدير حتى الاكل الصحي. يعني ممكن انك طيبي فيها ولا تصنعي فيها البانيني، كذلك تسخين الخبز، بزاف ديال الاشياء اللي كتحضر فيها. كاين كذلك هاد المقيلات زوينين ديال الجرانيت، تدير فيهم لي كاب كيك، حريشات، ممكن دير فيهم بزاف ديال الاشياء كيجيو زوينين. كذلك كاين هاد الميكسور اللي رائع جدا، فيه بزاف ديال الاستعمالات. والجديد في بيم انهم جايبين هاد الغساله ديال الاواني اللي كتنفع بزاف، وسورتو في هاد الشهر المبارك. كتجي شكل ديالها رائع، الثمن ديالها 2000 درهم. كاين كذلك هاد الابريق ديال الزجاج، كيجي فيه هاد الصفاي ديال الانوكس، كدير فيه القهوه او الشاي، بزاف ديال الاستعمالات عنده. كذلك كاين هاد المقراج اللي رائع ديال الانوكس حتى هوايا وعملي، الثمن ديالو 70 درهم. المهم حاولت نقربكم بزاف ديال العروض. وجايبين كذلك هاد الزليفات اللي كيجيو فيهم بزاف ديال الالوان ديال البديع، كيجيو فيهم شكيلات زوينين، طبيصلات صغار، يعني بزاف. نتمنى اللي وصل حتى هنا ما ينسانيش من لايك وكومونتير باش دائما يبقى يوصل الجديد. ولا اول مره كتشوفوا قناتي خليو لي الاشتراك ديالكم فضلا وليس امرا، باش دائما نبقى نجيب معكم الجديد ونقربكم من عروض بيم، حيت بزاف ديال العروض كيكونوا رائعين وكيعجبوا بزاف ديال الناس. شكرا لكم بزاف على التعاليق ديالكم زوينه، كنفرح ملي كتفرحوني بتعاليقكم زوينه وكتقولوا قربتكم من بيم. فداكشي علاش كنحاول انني نقربكم، لان كاينين بزاف ديال الاشياء اللي كيكونوا زوينين وكنحتاجوهم، وحتى كيكون حتى الثمن مناسب. يعني ما كاينش واحد الاثمنه اللي باهظه بحال هاد المقيلات جايبين فيهم بزاف ديال الانواع وكيشكروهم الناس بزاف. راكم عارفين لا مارك ديال الجرانيت كتصبر ابتداء من 39 درهم، فهما رائعين بزاف. كيليقوا هكا للطبخ، كيليقوا البانكيك، لي كريب، بزاف ديال الاشياء ممكن نطيبوها فيهم وهما عمليين وكينفعوا.